السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار حضراتكم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم محسن عبد الله، مهندس معماري من قناة أرك محسن استوديو. أنتوا بتتفرجوا على درس جديد من دروس القناة. ولو حضرتك حابب تتابع معنا، سيب لحضرتك لينك قناة التليجرام اللي بينزل عليها ملفات العمل، ولينك جروب الفيسبوك اللي بيسعدني إن أشوف تطبيق حضراتكم عليه إن شاء الله. يلا نبدأ. بسم الله. طيب يا شباب، دلوقتي خلصنا خلاص الإضاءة بتاعتنا. تمام، هنبتدي بقى إن إحنا ناخد الماتيريال بتاعتنا. طبعا أغلب البلوكات اللي داخلة كلها بالماتيريال بتاعتها. تمام. وفي حاجات يعني اعتبر ظبطتها أو اشتغلت عليها بسيط. تمام. فإحنا دلوقتي مثلا خلينا نشتغل على الإضاءة عفوا الماتيريال بتاعت الخشب ده، اللي هو الأرضية الخشب. وليكن مثلا أنا عايزة تبقى ماتيريال خشبية، ولتكن انهي مثلا، نقول مثلا فلورنج. فين الفلورنج؟ الفلورنج اهي. تمام. وهاجي اقول له والله اديني مثلا، لو مش هناخد مثلا من ديت، ممكن ناخد من الماتيريال دي. انا بحاول ان ناخد اقرب حاجه اشتغلنا عليها، كانت تقريبا الماتيريالز. تمام، داونلودد. وكانت هي الماتيريال، انهي واحده فيهم وود؟ هل يا ترى كانت دي؟ انا بس بحاول افتكر، غالبا هي كانت يا اما كانت دي يا اما، تمام، كانت هي دي. بس تقريبا كان في مشكله تقريبا في النت، فما كانتش ظاهره معايا، فاعمل لها داونلود تاني، مش مشكله. تمام. فهي دي اللي كانت موجوده معايا. وهمسك الفراغ ده كده، هاجي اقول له امبورت عندي على هذا الشكل، وهاجي اقول له والله هات لي كده الماتيريال بتاعتي ام، وهاجي اقول له اديني مثلا وليكن بهذا الشكل. زي ما حضرتك شايف ده شكل خامة الخشب بتاعتي. هاجي اقول له والله اديني بقى هنا من جوه ايه. طب ايه الخامة دي؟ تمام. الخامة ديت اللي هو بيقول لك كورونا تري بلانر، ده اهم خامة ممكن حضرتك تستخدمها. تمام. يعني دي انا عايزك تحطها في بالك، مهمة جدا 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 جدا. ليه؟ لانها بتوفر عليك شغل كتير جدا في تعديلة المابة نفسها. ازاي؟ بيقول لك يعني دي انت مثلا لو عندك مجسم محتاج ان انت تحط له يو في ماب او ان راب، يو في دبليو ماب. تمام كده اهوت. اللي هي بتاعت بقى التظبيط، وبتقعد تظبط في الشغل بتاعك. يعني مثلا لو جينا قلنا ديت بتاخدها، بتقعد تظبط بيها بقى الماب بتاعتك، وكل بوليجون لوحده وبتاع. لا، قال لك دي بتبقى الاسهل على طول لحضرتك انك بتظبطها يعني على طول. تمام كده اهو، بدون ما تحتاج لانراب يو في ماب ولا اي حاجه خالص. ده شكل المابه بتاعتنا. تمام. وبتيجي تقول له والله اديني هنا بهذا الشكل. مجرد ان انت تضيف له يو في ماب، مجرد ان انت تضيف له يو في ماب بس فقط. تمام، بهذا الشكل. طبعا انت حضرتك هنبقى محتاجين بس نعرف شكل الماب بتاعتنا. اظن كانت بهذا الشكل. تمام، بالطول مش بالعرض. فانت هتقول له والله انا عايز اخد اليو ماب ديت كده، وهاجي اقول له اديهاني على 90 درجه. تمام، بهذا الشكل. هاجي اقول له والله اديني كده. تمام. تمام جدا. طيب، هنيجي نقول له والله بقى تاني مابه. تمام. في عندنا هنا الماب الابيض. المابه الابيض، هتيجي تقول له والله اديني هنا آه المابه اللي هي بتاعه الكلام ده. هاجي اقول له وولز، وهاجي اقول له والله في عندنا مابتين، انا هاخد مابتين اخد بيهم الشغل بتاعنا ده. يعني مثلا في مابه بهذا الشكل، المابه دي، في مابه تبقى اللي هي المابه دي، ممكن تاخدها. تيجي تقول له والله ماشي، انا عايزها بحيث ان انا اخدها. اقول له هنا دي كده. هاجي اقول له والله ان دي هتبقى فيها زي شغل. تمام. هاجي اقول له ماشي اديني دي كده، واخش برضو على المابة بتاعتي ديت الماكس اماونت ديت. ده شكل
المابة بتاعتي اللي انا عامل لها الميكس بتاعها، تمام. طبعا هقول له يوفي ماب بمنتهى البساطه، بس عشان خاطر اظهر شكل المابة، بس عشان خاطر اظهر شكل المابة مش اكتر من كده. تمام. تمام جدا. عايز بقى تظبط الشغل بتاعك، عايز تظبط الشغل بتاعك، يبقى تظبطه من هنا. ممكن تكبرها، ممكن تصغرها، ممكن تخليها 2. تمام. 2 بس احنا هنخليها ماشيين مع المابة بتاعتنا عادي. تمام. تمام جدا. عايز بقى ان انت تقوي احساسك بالمابة ديت. تمام. تيجي تقول له والله اديني المابة دي كده كورونا ميكس كلر كوركشن، وتيجي تقول له والله اديني هنا الكونتراست بتاعتك شديدة شوية. تمام. او ممكن تبقى مثلا 50 مثلا. تمام بهذا الشكل. وتيجي تقول له والله انا عايزها مثلا تبقى مظلمة بهذا الشكل مثلا، وليكن كده. تمام. بالسالب 30 بالسالب مثلا. تبدا ان انت بقى تبدا تظبط في الشغل بتاعك زي ما انت حابب. تمام. تمام جدا. وطبعا انت هتخش هنا جوه وتيجي تقول له اديني هنا الكالر كوركشن بتاعنا. تمام بهذا الشكل. تمام عشان خاطر يبقى ظاهر معاك. طيب والله تمام ماشي، انا كده الدنيا مظبوطه معايا. وهمسك برضو نفس الفكره الكلام ده، وهاجي اقول له سيلكت سيميلر. تمام. وهاجي اقول له برضو اديني نفس الفكره. تمام. وهمسك دي كده برضو هقول له اديني نفس الفكره. وهمسك دي كده برضو واقول له اديني برضو نفس الفكره. تمام. تمام جدا. ده كده ممتاز. بس همسك دي بقى واديله مابة تانية. اديله مابة تانية ولتكن مثلا انهي مابة؟ مثلا ولتكن المابة دي. تمام كده نسحبها دراج دروب ونحطها هنا. تمام. تمام جدا. ده كده ممتاز قوي. اهو زي ما حضرتك شايف كورونا كلر، وتخلي الكلر ب 200 ماشي. انا موافق 200 مثلا 205. تمام اهو زي ما حضرتك شايف. تمام. وبتيجي تقول له والله اديني هنا المابة بتاعتي هنا بهذا الشكل كده. تمام. وهنا دي كده بهذا الشكل. تمام. تمام جدا. بعد كده بس ده كده يعتبر بالنسبة للمابات اللي هتبقى ظاهرة معانا هنا. تمام. طبعا كل ده ان شاء الله يعني ايه ظابط كده معانا خلاص. في بعد كده بقى ايه تاني؟ في المابة دي كده المفروض ان هنا دي في هنا مابة رخام. تمام. يعني حضرتك تبقى عارفها بس ان انت هنعملها ازاي. قال لك بمنتهى البساطة والله يا باشا تقدر ان انت تعمل تحول الشكل ده لكونفرت اديتابل بولي. تمام. وتيجي تقول له والله اديني هنا السيجمنت ده، عفوا البوليجون ده، وانا عايز اديله رخام مابة رخام. طب انا اجيب منين مابة الرخام؟ قال لك ببساطة برضو شديدة جدا. تمام. تروح تقول له والله السيراميك مثلا، وليكن السيراميك ده تمام. مش من هنا، ممكن ان انت تجيبه من كوزموس هنا، وتيجي تقول له والله انا عايز هنا السيراميك او التايلز بتاعتي. تمام. التايلز دي بتاعتي انا عايز ادخلها على طول كده على الماتيريال دي، واخدها كده دراج دروب مثلا هنا. او تمام كده. تمام جدا. بس تاخد بال حضرتك بقى ان انا مش عايز يعني مثلا المابة ديت انا مش عايز فيها التايلز ديت. طب اعمل ايه؟ ببساطة شديدة جدا هخش على المابة بتاعتي وهاجي اقول له فيو ايمج اون، انا كروب شغال، وهاجي اقول له فيو ايمج مثلا. انا عايز طبعا انا هغير اللون ده مش مشكلة، بس الفكرة ان انا او ممكن بدل ما اعمل كروب، يعني مثلا ممكن بدل ما اعمل كروب اقول له خلاص مش هقطعها. تمام. وارجع احطها تاني من اول وجديد واغير المابة نفسها. يعني انا اخدت الريفليكشن بتاع المابة، يعني انا اخدت هنا الريفليكشن بتاع المابة بتاعتي. يعني مثلا ممكن اعمل لود مابة وهاجي اقول له والله انا عايز هنا المابة بتاعتي دي بهذا الشكل. تمام. نروح مطرح ما احنا رحنا، اقول له ريسبشن. تمام. وليكن مثلا الخامة دي كالكافة جوه. تمام بهذا الشكل.
تمام. تمام جدا. وهروح على المابة بتاعت الاي او ار. تمام. وهاجي اقول له او جلوسنس. تمام كده اهوت. وهقوم جاي مقطعها له. تمام. هاجي اقول له والله اديني هنا الكلام ده كده هنا بقى يعني ممكن ان احنا نعمل له تقطيع مثلا. ناخد مثلا المابة دي كده. تمام. ونيجي نقول له والله اديني بهذا الشكل. تمام. بهذا الشكل عادي جدا. طيب تمام ماشي ممتاز جدا. وهنا ممكن البامب اساسا انا هنا مش محتاج بامب، فاقوم جاي قايل له شيل البامب ده من هنا خالص. تمام. وهاجي برضو اقول له هنا في الريفليكشن بتاعي او في الاي ار بتاعتي عفوا، هقول له شيل الكورونا الميكس ديت او شيل عفوا اللي هو اليو ايمج ديت كده، وصغر لي السكيل ده شويه. تمام. وقرب لي كده الكلام ده بهذا الشكل زي ما حضرتك كده شايف. تقريبا كده ما عادش فيه اي تقطيع على حسب ما اعتقد يعني، على حسب ما انا شايف. تمام. ده يعني ده حضرتك يعني بتحتاج ان انت بقى تبقى وجهة نظرك شغالة في الموضوع ده. طيب تمام جدا. كده احنا يعتبر عملنا الكلام ده. هنخش على الكالر. تمام. ونقول له والله اديني هنا كالر كوريكشن. تمام. اديني كيب. وهنا اديني مثلا وليكن حاجة بهذا الشكل. ممكن نشتغل ادفانسد، ممكن نشتغل كده. نقول له والله اديني هنا بهذا الشكل. اديني مثلا وليكن 8 أو 7 من 10. تمام. بهذا الشكل. تمام. بحيث ان الدنيا تبان معاك اكتر من كده. تمام. وتيجي تقول له اديني يلا، وتيجي تقول له النيم مثلا، تيجي تقول له مثلا كذا، اي حاجه بهذا الشكل. تيجي تقول له والله اديني المابة بتاعتي ديت عشان خاطر اعمل لها شكلها يبقى باين معايا. طيب تمام جدا. بس انا كده الماتيريال بتاعتي مش باينه، فهحتاج ان انا ابينها. اقول له يوزي ماب، مجرد ان هي تبقى ظاهره معايا. تمام. وهاجي اقول له ام، اخد دي كده. ممكن ان انا اجي اقول له هنا بدل ما هو بيقول لي مثلا كذا، لا انا ممكن اجي اقول له والله من هنا من جوه اقوم جاي اقول له ظهرها لي. تمام. زي ما حضرتك شايف كده. تمام. بهذا الشكل. واحتاج بقى ان انا اظبط اليوزي ماب بتاعتي. تمام. اجي اقول له اديني هنا شكل الجزم بتاعك يبقى شكله عامل ازاي، وليكن مثلا بهذا الشكل. وكده دي اصبحت الماتيريال بتاعتنا كده جاهزه. تمام. هنبتدي بقى ان احنا نرندر بال اللي هو باليوفي عفوا بالماتيريال بتاعتنا. هنيجي نقول له فين هنا ديت خلاص دي اركنها. وهنيجي نقول له ريندر سيت اب. تمام. شيل بقى الاوفر رايد ماتيريال خالص. تمام. ورندر لي من غير اوفر رايد ماتيريال. هنشوف شكل الرندر هيبقى شكله عامل ازاي. فزي ما حضراتكم كده شايفين ده شكل الاضاءه بتاعتنا او شكل الشغل بتاعنا. تمام. ممكن ان حضرتك مثلا تقول له والله ريسيت والوايت. تمام كده اهوت. وترجع الدنيا كلها زي ما كانت. وتيجي تقول له والله دي هتبقى 30 مثلا، ودي هتبقى تطفي ديت وديت، وهتفتح دي كده. تمام. وهنا بقى تبتدي ان انت تشتغل بهذه الكيفية. تمام. تمام جدا. طبعا هنا في المابة ديت اكيد احنا كنا مغيرينها في حاجة في المابة، بس ده يعني مؤقتا، يعني مؤقتا عبال ما يعني حضراتكم ممكن تختاروا اي مابة تانية. شايفين هنا البامب عالي مثلا، ممكن نقلله. خد بالكم هنا ان البامب لو عالي معاك
تمام. فانت حضرتك بتضطر ان انت تقلله شويه، لان كده لو طلع عالي معاك هتلاقي في الاخر في نويز في الشغل بتاعك. تمام. فانت حضرتك بتراجع على الماتريالات. مش معنى ان احنا بنرندر ماتريال جاهز او بنشتغل على الماتريال جاهز يبقى احنا نحطه على طول كده بدون فهم وخلاص، لا. انت حضرتك بتحط الشغل بتاعك وبعد كده بتبتدي تراجع عليه ماتريال عشان خاطر ما يبقاش فيه مشاكل. مثلا لو في مثلا بامب او ديسبليس مش على امكانيات جهازك، فانت بتراجع كل الكلام ده واحده واحده. طيب تمام. طب تمام جدا، ممتاز. هاجي اقول له والله دلوقتي انا بالنسبه للماتريال، يعني عمال تيجي تقول لي الماتريال وعمال يعني تحشلنا دماغنا كده بشويه كلام. طيب يعني انا عايز افهم الماتريال دي ايه اللي انت عملته ده اصلا يعني. تمام. والله هاجي اقول لك مثلا خلينا نجيب ماتريال كده فاضيه خالص. تمام. بيقول لك من كورونا 9 ل 7 او من 7 ل 9. تمام. مختلف تماما زي ما تكلمنا عن 6 فما قبلها. تمام كده اهوت. يعني من اول كورونا واحد او اول ما اخترعوا الكورونا، تمام، لحد كورونا 6 كان تقريبا كله شبه بعضه، يعني في اختلافات بسيطه جدا. تمام. جه قال لك ان هو بقى في كورونا 7، ابتداء من كورونا 7 تمام وكورونا 9 اللي احنا شغالين بيها ديت، قال لك في حاجه اسمها فيزيكال كورونا فيزيكال ماتيريال. طيب ايه الفرق بينها وبين الكورونا ماتيريال اللي كانت عادي؟ قال لك ان الفرق ان الكورونا فيزيكال ماتيريال، تمام، ديت اولا زود لك فيها اوبشنز كتير. تمام. زي ان انت تقدر تعمل المونيوم لوحدك كده اهو، خامه جاهزه اهي بدون اي حاجه. تمام. تقدر تعمل فيها كروم. تمام. تقدر ان انت تعمل فيها جلاس. تمام. خامه زجاج مثلا بشكل معين، وليكن مثلا زي خامه الكريستال. تمام. خامه مثلا ممكن تعمل خامه مثلا حديد. تمام. اي خامه قدامك، خامه دايموند. تمام كده، الماظ مثلا. تمام. برضو بنفس الفكره. كل الخامات دي كلها قدامك، وتقدر تعمل مثلا خامه الستان. تمام كده. تقدر تعمل خامه الفيلفت. تمام كده، اللي هو خامه القطيفه اللي احنا كنا بنتعب فيها في اللي هو في الشغل بتاع الفيري، وازاي ان انت تقدر تجمع كل الشغل ده يعني وتعمل فول اوف وبتاع وكلام زي كده. ده كمان ده من حلاوتها. تمام. ان هو بيلغي لك في حاجات، بيلغي لك فيها. يعني مثلا اللي هو يعني مثلا الاي ار دي شغاله هنا اهو. تمام. على عكس مثلا لما تلاقي مثلا في خامه ثانيه، ممكن خامه ثانيه مثلا مش شغاله فيها الايه، خامه الكروم مثلا، هنا مفيش فيها ريفراكشن. تمام. ومفيش فيها اي او ار. تمام. مثلا خامه زي كده اهو، فهو بيلغيها لك اوتوماتيك. يعني بدل ما انت ما تقعد، يعني معلش في الكلمه، تقعد تخترع وتهبد في الشغل بتاعك، لا، هو بيقول لك لا يا عم الحاج، انا مش هديك فرصه انت تهبد، انا هديك فرصه ان انت تشتغل الشغل الصح، تشتغل الشغل الرياليستيك، تطلع شغل رياليستيك خالص. تمام. بحيث ان انت ما يبقالكش حجه. خلاص الناس اللي كانت بتدور على واقعيه في البرامج والكلام اللي زي كده، شكرا كده، خلاص ما عادش فيه ان انت تتعب نفسك في الماتيريالز والكلام زي كده، ولا تاخد وقت، ولا العميل لما يقول لك عدل الماتيريال دي مكان الماتيريال دي، خلاص بقى تك في ثواني تلاقيك ان انت عملت على الاقل 70% من الماتيريال، وتقدر ان انت تكمل عليها بمجهودك بقى. تمام كده. بس هتكمل في الطريق الصح، هتبقى مجرد تكتشرز، هتغير في مجرد تكتشرز، لكن مش هتغير في ارقام كتير. تمام كده. على عكس زمان في الفيري، تمام، لما كنا بنقدر نغير في اللي هو في الارقام والكلام اللي زي كده، كنا ساعات كنا بنطلع بماتيريالات مش واقعيه خالص، كنا بنسال الواقعيه بتروح مننا فين. تمام كده اهو. تمام جدا. فالكلام ده موجود فين؟ الكلام ده هتلاقيه موجود في الفيري مثلا 6، او يعني اللي هو الاصدارات برضو الجديده. لكن قبل الفيري 6 او فيري تقريبا 5 على حسب ما اعتقد، ما اظنش هتلاقي الكلام ده. تمام كده اهو. احتمال كمان فيري 5 ما تلاقيهوش اصلا يعني. تمام. فهنا الفكره بتاعتك ان انت تبقى فاهم الشغل الصح ماشي ازاي. تمام كده اهو. طب تمام جدا. طيب ايه بقى هنا هو؟ طب انا دلوقتي يا سيدي انا مش مرتاح للشغل ده، تمام، بتاع اللي هو الكورونا فيزيكال ماتيريال، تمام، وعايز اهبد. انا عايز اهبد، انا راجل فنان يا سيدي، تمام، وبحب ان انا ايه، اشتغل بايديا، اشتغل الماتيريال كلها بايدي. بس انا مش فاهم يعني ايه العباكه ديت. يعني هو مديني
هنا اللي بيقول لي البيز ماتيريال، طب فين هنا الريفليكشن يا جماعه؟ تمام، فين هنا الريفليكشن؟ يعني عيب والله، يعني ازاي مش مدينا هنا الريفليكشن؟ تمام، فانت هتيجي تقول له والله مش شغلنا على الديفولت. تمام، هو هنا مديك ان البيز ماتيريال بتاعتك اولا هنا النون ميتال ولا الميتال، لو انت عايزه ميتال اللي هو بيلمع يعني، تمام، ولا عايزه نون ميتال. طيب تمام، هنا بيقول لك والله البيز بتاعك ده اللي هو اول خانه ديت اللي هي الليفل والكلر، ده هو بالظبط هو الديفيوز. تمام كده اهو، ده هو الديفيوز. طب خلينا نقارن بين القديم وبين الجديد. انا دلوقتي انا عايز اجيب ايه؟ ماب قديمه، يبقى هنروح على كرونولوجيسي ماتيريال. تمام كده اهو، وهتيجي تقول له رجعت لنا بنفس الفكره بتاعتنا، اهو الديفيوز اهي في خانه لوحدها، الريفليكشن في خانه لوحدها، الريفراكشن في خانه لوحدها. تمام، طبعا الاوباسيتي والديسبيسمنت والكلام ده كله. طيب ماشي، دي هتلاقي دي زي دي. تمام كده اهو، بس خلينا ناخد الاثنين جنب بعض عشان خاطر يبقوا شبه بعض. تمام كده اهو، تمام جدا. دي اللي هي اول خامه، تمام، ودي اللي هي ثاني خامه. تمام كده، تمام جدا. طيب دي بقى دي الخامه الجديده، دي اللي هو الماتيريال الجديده اللي احنا المفروض شغلنا يبقى عليها. هو هنا قال لك الرفنس 75%. تمام، اخرك مفيش غير هي واحد. الواحد دي اللي هي نسبه 100%. 100% اللي هي ايه؟ 100% رفنس، يعني 0% جلوسنس. دي هنا هو بيجي يقول لك انت لو جيت هنا هو نزلت تحت، تمام، عند الادفانسد اوبشن، تمام، هيجي يقول لك انت عايز ان هو الرفنس مود، انت عايزها بالرفنس ولا بالجلوسنس؟ تمام، انا والله انا دلوقتي عايزها بالجلوسنس، يبقى هنطلع فوق. تمام، بقت هنا بدل ما كانت هنا رفنس بقت جلوسنس، كده الجلوسنس بقت 0%. تمام، يبقى هنا لو قلنا 1% جلوسنس، تمام، يبقى 0% رفنس، فبالتالي الماده بقت ملساء. تمام، فبالتالي انت لو رجعت على ديت كده اهوت على الرفنس هتلاقيها 0%. هترجع كده اهوت هتطلع فوق، تمام، هيجي يقول لك دي 0%، فانت فوق مخليها لك 75%، اللي هي بمعنى صح اي ماتيريال في الدنيا، اي ماتيريال في الدنيا فيها ريفليكشن. لو تفتكر الكلام اللي احنا كنا بنقوله ده من زمان خالص، لما كان اي باشمهندس يجي يسالني يقول لي الواقعيه في الماتيريال، طيب الماتيريال اعملها ازاي؟ كنت باجي اقول له ده كلمتي المشهوره، ان اي ماتيرياليه في الدنيا ليها ريفليكشن، سواء كانت طوبه او حتى سيراميكا او اي حاجه، لو حجره برضه ليها ريفليكشن. فهو هنا عاملها لك بنفس الفكره، بس بتختلف بقى نسبه الريفليكشن او الجلوسنس ده باختلاف الماتيرياليه بتاعتك. فهو عاملها لك على اعتبار ان السطح ده خشن مش سطح املس، فانت لو عاوز السطح الاملس ده فانت تيجي تقول له والله لا خلي لي دي 2 من 10 مثلا. تمام، فهتلاقي الدنيا عندك ايه؟ الدنيا عندك لمعه سيكه. تمام، فانت تيجي تقول له لا والله عايز ازود الجلوسنس كمان شويه، يبقى ايه؟ اقلل الرفنس. تمام، طب انا عشان ما اتلخبطش يبقى زي ما قلت لكم هنزل على الرفنس من تحت اخليه جلوسنس عشان خاطر يبقى كانه باين ان انا عايز ان انا لما ازود الجلوسنس يبقى الجلوسنس هو اللي زايد معايا مش الرفنس، عشان ما يحصلش فيه لبس او لخبطه معايا. تمام كده اهو، ده كده بمنتهى البساطه. طبعا الاي او ار ده هنا برضو شغال معاك لو انت عايز تشتغل على ماتيريال انت عاملها ديفولت بايدك. تمام، او في اي ماتيرياليه انت مثلا، يعني مثلا الومنيوم. تمام، تيجي هنا انا مثلا غيرت الديفولت اللي انا كنت عامله، يعني هنا قعدت اهبط شويه في الماتيريال بتاعتي. تمام، فقال لك ايه؟ قال لك سيلكت بريسيت ويل لايكلي ريسيت سم اوف ماتيريال بروبرتيز دي ويش تو كونتينيو. تيجي تقول له يا لا. تمام، يا كانسل، او اوكي او كانسل. لو كانسل يبقى انت عايز تفضل على الماتيريال القديمه اللي انت كنت شغال فيها من شويه. تمام، لكن لو قلت له اوكي هغير لك الشغل بتاعك للالومنيوم زي ما كان. طبعا انا اي ماتيريال فيها انعكاسات زي الميتال. تمام كده هو بيحط لك اوتوماتيك، خلاص هو مسيستم الماتيريال بتاعته اوتوماتيك، او البرنامج بتاعه ان هو اوتوماتيك يحط لك الاي ار بتاعها عنده هو في الحسابات بتاعته هو، فبالتالي انت ما تشيلش همها. فهمتني ازاي؟ وهنا برضو الجلوسنس والرفنس. تمام، حضرتك هو برضه هنا عامل لك الرقم بتاعه، حضرتك بقى عايز تزودها عايز تصغرها عايز تقللها دي بتاعتك، ولكن انا بفضل الماتيريال تبقى جاهزه على حسب ما حضرتك، على حسب ما هو عاملها عشان حضرتك تبقى اسهل لك بدل ما تقعد تغير في الماتيريال وبالتالي ترجع تيجي تقول الماتيريال باظت معايا ليه. تمام، ده بمنتهى السهوله. طبعا في عندنا بقى الانستوبري. تمام كده وده كل ما هتزود او هتغير رقمه هيغير لك اللي هو الشطفه ديت. شايف انت حضرتك اللمعه دي جايه ازاي؟ يعني انت مثلا لو خليتها 1، تمام، شوف هتغيرها لك ازاي، بقت مشطوفه قوي. تمام، لو خليتها 0
مش هيبقى فيها اي شطف خالص، تمام، والماتريال بتاعتك هتبقى شغاله عادي، لكن هو قال لك والله انا عايز اكلمك على هذا الاساس. تمام، تمام جدا. فهو هنا ده كده بمنتهى البساطه. تمام. الترانزلوسنسي هنا هو تقريبا هو يعتبر شبه مقفوله، يعني مش هتشتغل غير في حالات بسيطه قوي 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 قوي. تمام. هنا الريفراكشن ده برضه مقفول، عشان خاطر هنا لا يسمح لك ان انت تشتغل على الريفراكشن، لان ما فيش اصلا خامه كروم او الومنيوم فيها ليها ريفلكشن او ليها عفوا ريفراكشن، فبالتالي هو قافلها لك خالص منعا لاي هبد او منعا لاي اختراعات من اي حد بيكون لسه مثلا ايه مش متدرب قوي او مش متعمق قوي في شغل الماتيريال. تمام. هنا الاوباسيتي برضه نفس الفكره، دي خدناها قبل كده. وهنا الديسبيسمنت والمينيمم والماكسيمم ليفل بتاعك تقدر ان انت تغير فيهم. وهنا لو عندك ووتر مثلا، ووتر ليفل، الميه بقى بتاعت الايه الديسبليس بتاعتك او البروز بتاعك هيبقى شكلها عامل ازاي. تمام، تمام جدا. في هنا برضو فوق اتكلمنا على حاجه اللي هي حاجه اسمها ايه، حاجه اسمها البامب عندنا، ده اللي هو البيز بامب بتاعك اللي هو اساسي، البامب الاساسي. لو تفتكر زمان كان في عندنا في المابس هنا هو تحت البيز بامب ده كان بيبقى رقمه مثلا، وليكن ده هنا عشان خاطر بس مش ده هنا بس عشان خاطر الرقم بتاعك ده بيبقى اخره هنا واحد مثلا. تمام. يعني انت مثلا لو رحت البامب ده هنا بيبقى اخره واحد، على عكس ما هناك بيبقى 30% او 100% من كل ما بتزوده. ده هنا الواحد ده هو كانه هو الايه ال 100% في الفيري. تمام. فلذلك لما تيجي تحول من فيري لكرونا، تمام، او العكس، تبقى عامل حسابك قوي في النقط دي، ان دي الاختلافات البسيطه اللي بتميز الراجل اللي دارس صح من اللي داخل يحط اي ارقام والسلام. تمام. لذلك حضرتك انا اتمنى ان انت تسمع المحاضره ديت بعنايه شديده جدا، وتعيد وتزيد فيها. لو حضرتك مش فاهمها تعيد وتزيد فيها لحد ما تفهمها، لان دي النقطه المهمه جدا اللي هتميزك عن غيرك في الفهم بتاع الكورونا. تمام جدا، تمام جدا. يبقى بالتالي انت حضرتك ما تزودش عن الواحد ده الا في حالات شديده، يعني قليله جدا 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 جدا. تمام جدا. ده انت بالعكس، ده انت هتقل عنها، يعني عشان خاطر زي ما اتفقنا برضه الخشب والحجر والكلام اللي زي كده لما بتدي له بامب زياده، لا ده هنا بقى ايه عندك بيقول لك امسك، وبيقول لك بيحول لك الشغل ده لنويز. طب تمام، تمام جدا. طيب يعني حتى كمان انا برضو انا كنت سايبها هنا اهوت في الشغل بتاع اللي هتبان في الليليه اكتر. تقريبا كان في شغل هنا من نويز، لو حضرتك جيت خدت بالك نويز بسيطه قوي. تمام. يعني هي مش هتبان قوي، ولكن كان في برضو صوره كان فيها نويز اهي. ايوه اهي بالظبط كده. تمام. شايف النويز دي عشان خاطر ايه؟ دي انا تعمدت ان انا اعمل الحركه دي، انا تعمدت ان انا اعمل الكلام ده. النويز ده انت من بعيد مش هتبان معاك، لكن انت لما حد يجي يزوم ويبص معاك هيلاقي ان الكلام ده بسبب ايه؟ ده بسبب البامب سيادتك اللي شغال، اللي حضرتك شغال عليه. تمام. ده كان اساسا ده كانت مابا فيري. تمام. انا حولتها لكورونا، وبالتالي ما قللتش البامب بتاعها. تمام. فبالتالي ظهرت معاك بهذا الشكل. فحضرتك تبقى واخد بالك كويس قوي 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 من الشغل ده، ان انا عشان خاطر اظبط البامب بتاعي. تمام. عشان خاطر ما يظهرش معايا النويز ديت وتاذيني او تضايق لي شغلي. تمام. ده كان منتهى البساطه. بعد كده بقى الدنيا كلها عادي جدا. تمام. في عندنا الكلام ده اللي هو الفوليومتريك اند اس. تمام. ده خاص بالريفراكشن، وان انت تظبط فيه وتلعب فيه اكتر. تمام. بعد كده ان شاء الله هنخش في الموضوع ديت باحترافيه اكتر في الورش القادمه لما ندخل لها او لما نتعامل معاها. طب ده بالنسبه لشكل اللي هو الليجاسي، اللي هو القديم، اللي هو الشغل القديم. تمام كده اهو. تمام جدا. لكن انا مثلا دلوقتي انا عندي الخامه الثانيه. تمام. او الخامه اللي هي الجديده بقى. تمام. اللي احنا المفروض دي موضوعنا عشان خاطر احنا عايزين نتطور. تمام. طب فهنا بيجي يقول لك بقى زود لك شويه حاجات اسمها كلير كوت لاير، وهنا الشين لاير. تمام. طب ايه دول؟ ايه الاثنين دول؟ الاثنين دول يعني الاثنين دول كل واحده فيهم ليها قصه. تمام. الكلير كوت، تمام، دي بتشتغل على ان انت بتزود الاماونت. يعني انت مثلا دلوقتي صفر مش شغاله، لما تيجي تقول له والله واحد، انا عايز مثلا انا اشغلها على الواحد بتاعي مثلا. تمام. هاجي اقول له والله انا عايز مثلا انا عايز اخلي ديت ارجعها ديفولت. تمام. هاجي اقول له ديفولت، ماشي، اوكي.
وهختار مثلا حاجه وليكن بهذا الشكل، هقول له والله اللون احمر مثلا وليكن بهذا الشكل، وهاجي اقول له والله الكلير كود بتاعتي انا عايز اخليها مثلا 1. تمام. شفت عمل ايه؟ ده خلى فيه شاربنس في الشغل بتاع الريفلكشن بتاعك. تمام. يبقى اذا الشغل ده برضو اي او ار. تمام. له اي او ار وله الوان وله شغل وله رافنس وله بامب. يبقى هنا في كذا بامب في للشغل بتاعك. تمام. في كذا بامب للشغل بتاعك تقدر ان انت تتحكم من خلاله في في الشغل بتاعك. تمام كده اهو. تمام جدا. فيبقى حضرتك ده كده بمنتهى البساطه عرفنا لو انا مثلا عايز ازود ريفلكشن ازوده من الخانه ديت. برضو نفس الفكره، هقول له والله مثلا نص مثلا بهذا الشكل. اللون مثلا بتاعي هيبقى لون اصفر مثلا او لون اخضر مثلا بهذا الشكل. تمام. بهذه الكيفيه. شوف الاحمر لما جه على الاخضر اتحول بقى لون برتقاني. ده دليل على الشاربنس او قوه الكلير كوت في ان هو يظبط لك او يعمل لك يقوي لك شكل الريفليكشن بتاعك. بس احنا طبعا مش هنحط الوان مختلفه، يعني انت اكيد لما تحط لون هتاخد روح من ده او روح لون من ده للون ده. تمام كده اهوت عشان خاطر الاثنين يبقوا نفس الروح في اللون. تمام. ممتاز جدا. طبعا هنا انت لو عايز تديله رفنس برضو نفس الفكره. تمام. وتيجي تقول له والله انا عايز رفنس بهذا الشكل ولا رفنس مثلا بهذا الشكل بهذه الكيفيه. فحضرتك بقى تقدر ان انت تتعامل وتشكل على حسب ما حضرتك شايف نظرتك للماتيريال اللي انت عايزها. تمام جدا. طيب في عندنا بقى الشين لاير. تمام كده اهو. دي احنا مثلا لو طفيناها. تمام. شوف طافتها خلاص اللي تحت ده كله طافي. تمام كده. تمام جدا. وهتيجي تقول له والله مثلا لا انا عايز اخلي دي واحد تاني من اولها، وهاجي اقول له والله دي لونها هيبقى ابيض مثلا. تمام جدا. وهاجي اقول له والله ديت تبقى كده صفر بهذا الشكل. تمام. ودي اللون الاحمر بتاعك. تمام كده. ده كده بمنتهى البساطه. تمام ماشي. ممتاز جدا. هقول له والله الشين ديت بقى الشين لاير دي ايه؟ دي المسؤوله عن عمل فيلفت ماتيريال. يعني لو انت مش عايز تستخدمها يا سيدي، لو انت راجل متمرس قوي وراجل جامد قوي في الماتيريال، تقدر ان انت تعمل زي ما كنت بتعمل في الفيري ماتيريال. تمام. وتحط فول اوف. دي كانك بتعمل فول اوف، يعني هو جاب لك ماتيريالات كلها مركبه في بعض وحطها لك في الفيزيكال ماتيريال عشان خاطر تقدر ان انت تشتغل عليها بدون ما تحتاج ان انت تشتغل على تجيب فول اوف او تجيب اي شغلانه ثانيه او اي ماتيريال ثانيه. طب ماشي. انا والله مثلا اجي اقول له وانا عايز دي تبقى مثلا 8 من 10. شفت الشكل بقى بتاعك عامل ازاي؟ بقى خلى اللي ورا ده ابيض لو تفتكر برضو. فانت جاي قايل له لا الكلر بتاعي مثلا عايز لون يبقى ازرق مثلا او بنفسجي بهذا الشكل مثلا. تمام. شوف حضرتك انت كده يعتبر خليته شغال فول اوف. تمام كده بمنتهى البساطه. تمام. ولسه طبعا في بقى ماتريالات تانية كتير بقى مع الوقت هنبتدي ان احنا نستكشفها. ده كان ببساطه شكل الماتيريال بتاعتنا، وده اللي انا كنت عايز اشرحه لكم على عجاله. تمام. زي ما شرحنا التراي بلانر ماتيريال. تمام. اللي كانت برضو مهمه ومحتاجين ان احنا نركز عليها. لو حضرتك مش ما شفتهاش او ما ركزتش فيها ارجع تاني ركز فيها واربط كل الاحداث ببعض. هتلاقيك ان انت فعلا ان شاء الله يعني هضمت الماتيريال زي ما بيقولوا كده، وان انت خلاص ما عادش فيه اي مشكله عندك في الماتيريال بتاعتك خالص. وان شاء الله اشوفكم في محاضره الاعدادات الريندر وازاي ان انت ترندر بسهوله ويعني ومنتهى يعني منتهى السلاسه، وان انت ترندر بسرعه جدا في الكورونا وتطلع بنتيجه محترمه ان شاء الله. تمام. اشوفكم ان شاء الله المحاضره الجايه وشكرا جزيلا لحضرتك.